واحد من هاد المرشحين بغا نتعرفوا شكون اللي خدا هاد الجائزة ديال الجمهور. ماشي يعني غادي نحيوه بحرارة، ولكن نعيطوا ونناديو ونستقبلوا السيد نبيل بوطالب مدير تسويق جيلات اللي غيتفضل باش يعلن على الاسم ديال الفائز بهذه الجائزة. وكناديو ايضا على السي علي الازرق الموثق اللي واكب مراحل اختيار ديال الجمهور هاد الجائزة باش يسلموا الظرف ايضا. السيد الاستاذ علي الازرق، مرحبا، مساء الخير. ونتعرفوا في شوق على الفائز بهذه الجائزة، احسن رياضي في هذه السنة خارج اطار كره القدم. Le Mars d'or du meilleur sportif hors football, Badr Hari. بدر هاري. Badr Hari, lauréat des Mars d'or 2013. مبروك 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 بدر هاري، هنيئا لبدر. الجمهور اختار بدر هاري، المغاربة اختاروا بدر هاري وقالوا ليك المغاربة كلهم تيبغيوك، وفعلا هذا هو الجائزة المهمة. سي بدر هاري، واحد الكلمة. Oui، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كتعرف انا ما كوشتش لهذا الشيء، انا كتعرف عندي غير مع الدبزه وداك الشيء، ولكن نحاول. ولا اولا بغيت نشكر الناس اللي صوتوا عليا، والله سبحانه وتعالى يعطينا الصحة والقوه والوطن وسيدنا الملك الله يخليه لينا. وانا فرحان بزاف، فرحان والله، كنفرح منين المغاربة ديالنا كيصوتوا عليا في حال هكا وفرحانين بيا، وانا simple ولكن الحمد لله كنجيبوا العز. وهذا ال prix اللي ربحت بغيت نهديه لاختي، اختي مسكينه مريضه شوية، الله يشفيها، ولكن الحمد لله يكون غير الخير. وحنا كنطلبوا المسلمين كاملين اللي مراضي يتشافاو. واختي فين هي الكاميرا؟ هذا ليك ان شاء الله. شكرا بزاف، سمحوا لي. شكرا لك بدر. حتى العام الجاي ان شاء الله. يلا بسلامه. شكرا. Oui مازال ما ساليت، حبس حبس. خذ راحتك، خذ راحتك. مزروب هذا. حنا ما نقدروش نقولوا لك لا سي بدر، لكن لا غادي يوقع لنا مشكل. Oui دابا ربحت هذه. كاين شي واحد يقدر يقول لي لا الله يخليكم هنا؟ لا كاين شي واحد، كاين. اجي معايا المحامي، انت تقدري انت. لا انت دايزه، انت دايزه والله. ودابا ربحت هاد المرة، مرة اخرى منين نكبر نربح هذيك ديال الشراف ونربح ديال ان شاء الله. انا جاي لكم. يلا ميرسي، شكرا بزاف. بدر. Badar et si Nabil Boutaleb pour la photo souvenir, s'il vous plaît. مشى فيها. Voilà, et pendant la photo souvenir, je vous propose.